بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعزائي المشاهدين، النهاردة معادنا مع فيديو جديد، وفيديو النهاردة بخصوص حاجة مهمة جدا. الحقيقة كلنا بالتأكيد عندنا قناة على اليوتيوب. طيب ما ده معروف، ايه الجديد؟ لا، انا اقصد ان اغلبنا بيعتمد على القناة ديت كمصدر من مصادر الدخل اللي ممكن يحقق له ارباح، ممكن يساعده على الحياة وعلى المعيشة. وعشان كده القناة بقت بالنسبة لينا، اقصد طبعا قناة اليوتيوب، بقت بالنسبة لنا حاجة مهمة جدا جدا، وبنحاول بقدر الامكان نحافظ عليها، وبنحاول نزود مشاهداتها، بنحاول نزود عدد المشتركين عشان نضمن ان هي تعود علينا بعائد من الربح او بدخل كويس يساعد معانا في الحياة. ولكن بتحصل مشكلات كتير للقناة، ما بنبقاش عارفين نعمل ايه، وساعات بنقلق جدا جدا. انا بس في البداية قبل ما اتكلم على اي حاجة احب انصح زمايلي على اليوتيوب، يا ريت لو تخلي جزء من الدخل اللي بيجي لك من القناة لباب من ابواب الخير، ويكون بنية ان ربنا يبارك لك في القناة بتاعتك ويزود لك دخلك ويحقق لك امنيات طيبة في حياتك. ويا ريت تخلي دعوتك دايما اللهم ارزقني رزقا حلالا واسعا وبارك لي فيه وارزقني شكره. ايوه زي ما احنا سمعنا كده، ايوه انا قلت وارزقني شكره، لان شكر النعمة ده رزق من عند ربنا. ممكن يجي لك النعمة وتنسى خالص ان هي نعمة، ويبقى كل همك انك تستمتع بهذه النعمة وتنسى المنعم. فعشان كده يا ريت في دعائنا نقول اللهم ارزقنا شكر هذه النعمة. وزي ما كلنا حافظين وعارفين، ولئن شكرتم لأزيدنكم. مش هطول عليكم، انا النهاردة بتكلم بخصوص تعمل ايه لو جالك انذار على القناة بتاعتك. نعرف الاول يعني ايه انذار، ونعرف بعد كده نعمل ايه لو جالنا انذار، ويا ترى الانذار ده حاجة خطيرة ولا حاجة عادية وبسيطة. في البداية قناة اليوتيوب معمولة عشان حاجتين، الحاجة الاولانية التعلم، والحاجة التانية الترفيه. وعشان كده بنحمل فيديوهاتنا على القناة بتاعتنا او بنشاهد فيديوهات اخرى على القنوات التانية. المفروض ان الفيديوهات ديت هي ابداع لصاحب القناة، ابداع خاص بيه، وبقدر الامكان ما تكونش فيها تقليد او فيها اعتداء على حقوق الملكية للاخرين. فاذا حصل ونشرت على القناة بتاعتك فيديو اللي احنا بنسميه محتوى فيه اعتداء على حقوق الملكية للاخرين، بيحصل حاجة من اتنين، يا اما انه بيمنع عنك الارباح ويقولك ان الارباح دي هتروح لصاحب الفيديو الاصلي، الحاجة التانية ان صاحب الفيديو الاصلي يطلب ازالة الفيديو بتاعك، وفي الحالة ديت هنا بيبقى فيه مخالفة تستوجب انذار. انا عايزك تبص للصفحة الكبيرة اللي قدامك دلوقتي ديت، موجود فيها على اليمين قناتك والصورة بتاعتها وتحت منها اسمها، وموجود في الشمال لوحة البيانات الخاصة بالقناة. بتلاقي فيها لو فيه لا قدر الله انذار، هتلاقي المنظر بالشكل ده، مخالفات القناة، وتحت منها انذارات نشطة بسبب انتهاك حقوق الطبع والنشر. وفي اليمة التانية هتلاقي الاشعارات المهمة، وبيقول لك فيها انه تمت ازالة الفيديو من يوتيوب، وبيوضح لك السبب، ويقول لك لقد التزمنا بشكوى قانونية تطلب ازالة الفيديو، وبيجيب لك اسم الفيديو بسبب انتهاك حقوق الطبع والنشر، ما يعني ان الفيديو قد ازيل من يوتيوب، وبيكتب لك تاريخ ووقت الانذار. الحقيقة ان الفيديو ازيل من اليوتيوب، يعني لو حد دخل على الفيديو مش هيلاقيه، بس الفيديو ما زال موجود عندك في قائمة الفيديوهات. لو دخلت على الفيديوهات هتلاقيه موجود. طيب واحدة واحدة بقى كده نعرف نعمل ايه. الاول بالنسبة للي مكتوب مخالفات القناة، لو انت ضغطت عليها هتدخلك على الصفحة دي، صفحة جديدة هتلاقي موجود فيها اكتر من مربع. المربع الاولاني هتلاقي موجود انذار واحد بسبب انتهاك حقوق الطبع والنشر، وبيقول لك ان لقد طلب منا مالك حقوق الطبع والنشر ازالة الفيديو الخاص بك لاعتقاده انه يتضمن مواد تنتهك حقوق الطبع والنشر الخاصة به. نتيجة لذلك تمت ازالة الفيديو الخاص بك من يوتيوب. الحاجة التانية تلقت قناتك انذار، بيوضح لك اذا تلقيت 3 انذارات بسبب انتهاك حقوق الطبع والنشر سيكون حسابك واي قنوات مرتبطة به عرضة للإغلاق. وتحت منها بتلاقي مزيد من المعلومات حول الانذارات بسبب انتهاك حقوق الطبع والنشر، تعرف منها ايه اللي انت المفروض تعمله وايه اللي ما تعملوش وايه هي حقوق الطبع والنشر والحاجات دي.
بتلاقي مربع تاني موجود فيه الاجراءات التي يمكن اتخاذها. انا اقدر اعمل ايه لما يجي لي انذار؟ بيديك 3 اختيارات. الاختيار الاولاني عدم اتخاذ اي اجراءات، وبيقول لك ان تنتهي صلاحيه الانذارات بعد مده 90 يوم بس بشرط ان تكمل برنامج مدرسه حقوق الطبع والنشر. قبل ما نسيب الاختيار ده عاوزين نعرف ايه هو مدرسه حقوق الطبع والنشر. انت لو ضغطت على مدرسه حقوق الطبع والنشر ديت هيدخلك على صفحه تانية بسيطه جدا فيها فيديو في جانب الصفحه. الفيديو ده موجود فيه ترجمه لاكتر من لغه. لو سمعت الفيديو هتجاوب على الاسئله اللي في اليمه الثانيه من الصفحه. اسئله بسيطه جدا وسهله جدا، بتتكلم عن ان كل فيديوهات لها حقوق طبع ونشر ولها ملكيه خاصه. من حقك فقط انك تستخدم الفيديوهات الموجوده في النطاق العام، وان مش معنى ان كل فيديو موجود عندك على اليوتيوب يبقى اذا الفيديو ده موجود في النطاق العام، وان الفيديوهات والصور والموسيقى لها حقوق طبع ونشر وحاجات تانية زي دي. وصدقني الاجابه عليها بتبقى سهله جدا. طب ايه الاختيار الثاني؟ طلب سحب المطالبه. الاختيار الثالث هو ارسال اشعار مضاد. الاختيار الثاني او الثالث بيبقى انت متاكد ان الفيديو بتاعك ما فيهوش اي اعتداء على حقوق الطبع والنشر، مع العلم ان لو طلع كلامك خطا فده بيؤدي الى اجراء ضد قناتك. طيب ما احذف الفيديو وخلاص وريح دماغي. تفاجأ بانه كاتب لك في النهايه لن يؤدي حذف الفيديو الى ازاله الانذار. يعني حتى انت لو دخلت وحذفت الفيديو بتاعك برضه الانذار موجود. طيب يعني الموضوع صعب؟ لا، ما هو صعب ولا حاجه. طب انا عايز اعرف ايه هو الفيديو وايه الفيديو الاصلي. لو انت نزلت شويه في الصفحه هتلاقي الصوره دي، هتلاقي عندك تاريخ تلقي الانذار وتاريخ انتهاء صلاحيه الانذار، واحنا قلنا المده 90 يوم، وبيقول لك تحت منها تمت ازاله المحتوى من قبل، وبيكتب لك اسم صاحب المحتوى الاصلي اللي طالب بازاله الفيديو الخاص بك، وتحت منها بيكتب لك اسم الفيديو وبيديك مجموعه من الاجراءات. يا اما تتواصل مع المدعي وتطلب منه ان هو يعذرك يسحب المطالبه بازاله الفيديو، يا اما ارسال اشعار مضاد. طيب نرجع تاني بقى للصفحه الاولانيه وفيها الاشعارات المهمه، وبيقول لك تمت ازاله الفيديو من يوتيوب، وبيديك ايه؟ خطوات. طبعا الخطوات التاليه لو الفيديو لسه موجود بيقول لك حذف الفيديو، ازاله المحتوى الى اخره. طيب يعني في الاخر الانذار ده خطير ولا مش خطير؟ الحقيقه الانذار ما هواش بالخطوره الجامده، وقدامك فرصه او 2 ان انت تشيل الايه؟ الانذار. اما ان صاحب المحتوى الاصلي يسحب المطالبه، او ان تعدي مده 90 يوم من غير اي مخالفه اخرى ويبقى الانذار حذف. لكن في نفس الوقت في الفتره دي تحاول تبعد جدا جدا عن اي فيديوهات ممكن يكون لها حقوق طبع ونشر. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، واتمنى ان ربنا ينفعنا، والى لقاء جديد. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.